بأم هاني. أهلين فيكي يا عمري. أهلين أهلين شوكت بيك، أهلا وسهلا، تشرفنا عمري. الست أم هاني مو هيك؟ بذاتها؟ ست الستات أم هاني. الله يسلمك يا حق. قديش حساب ابن عمي شوكت؟ مين شوكت عيني؟ أبو طمزة. هلا اسمه شوكت؟ ليكي ليكي اسمه شوكت. حسابه 2200، 2300 روحي. تكرم عينك. هي 1000، هي 2، وهي 3000. ورجاء شو ما طلبوا بتعطيهم جميعا، بتعملي لهم حساب مفتوح، وانا كل اخر شهر بجي بسكر لك اياه. يي وحياتك انا ما في بالعادة اقصر معهم، اسالهم انا قصرت معكم شيء؟ حماكي الله من القصور. انت دكانتك اللي على الزاوية مو هيك؟ يعني انا دكانتي اللي على الزاوية، محل مالك موقف سيارتك موجهة تمام. ايه فاضية عم تصفر تقريبا. إيه لا شوكت بيك، الله يخليك، نحن على قد الحافلة بنمد اجرينا. انا رح اعبي لك هي بضاعة. رح يعبي لي اياها. وبتحبي بعدين تقسطي لي المبلغ منيح، بتحبي ادخل معك شريك كمان بسيط. شريك؟ لا شريك تقبرني، انا بحب الشريك لانه ما بحب التقسيط بحياتي. يلا خاطركم عيني. مع السلامة. الله يسلمك. لك هذا انت؟ لك يا هلا يا هلا، شلونك؟ لك شو بتعمل عنا؟ يا ميت اهلين، ولك بيت عين. 100 اهلين. شلونك؟ لك على راسي، كيفك انت؟ خلي لي اياه. كيف صحتك؟ مشتاق لك كثير كثير. يا هلا. مرحبا. مرحبا. نجلة مرتي. تشرفنا. نبيل صديق العمر. عفوا، مين نبيل؟ شو بلا افلام علينا، مو انت نبيل؟ شو نسيت اسمك؟ لا ما نسيت اسمي، اسمي شوكة، جدي هيك مسميني قبل ما ابي اتجوز. شلون فكرتك نبيه انا؟ انت الظاهر مخربط بيني وبين واحد تاني يا اخ وجيه. وجيه؟ مين وجيه؟ انا وجيه؟ انا عفيف انا. مو انت وجيه؟ يا لطيف، بيخلق من الشبه 40. بتعرف؟ لهلا ماني مصدق الا انك وجيه. هي نجلة، انا مين ولا مرتي؟ لك شو اسمي؟ عفيف. ها شفت؟ عفيف. نفس طريقته، كل ما بده يكذب بشهد حدا. عفوا، انا ما بكذب. ولك انا مو قصدي عنك، هاد وجيه بيكذب على ابوه اللي خلفه. سيدي مو اكذب من وجيه تبعك الا نبيه تبعي، واحد بيكذب على امه اللي خلفته. على كل حصلنا الشرف. ونحن كمان شرف لعنا، تفضل. لا هالمرة انتم بتشرفوا معنا، انا عامل عزيمة للطاقم الانتخابي تبعي. هلا تذكرتها، انت شوكت مشنشل، عم قولها ليش مو غريب عني. انت صورك بكل الانتخابات بطمعت فيها الشوارع معك. انا ما بمرق ولا جولة، بس ان شاء الله عم تقدر تمرق.